لأن غير يصلي وقدمه هو يصلي، قرا بالفاتحة من بعد قرا سورة الكافرون، قل يا أيها الكافرون أنا أعبد ما تعبدون، غلط في الآية، جات الآية بلفظ الإيمان، يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم حتى تعلموا. جات عبد الرحمن تقرا في سيرة النبي، الشافعي تنقول لك تقراو سيرة النبي باش تعرفوا الإسلام شنو هو، سير تقراو مع العلماء. يا سبحان الله، نعم، باش غادي يتحرم طلع الإيمان، طلع السيد ديك الساعة غادي يقولوا ما حيد عين الخمر، زعيطوا واحد الصحابي كلاو وشربوا، سيدنا عمر معاهم، ناضوا كيدابشوا طان طان طان، قال له يا ربي، سيدنا عمر قال اللهم انزل لنا خمرين شافين، وهي نزلت سورة المائدة، يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسير وانصاب وازلام رجز اجتنبوا، ما قالش حرام، اجتنبوا. دابا يمكن يقول اعطيني شي حاجة حرماته، قل لي قلبك. يلا شطل ديال البيره ولا الشراب نعطيه الاحمر، قول الاحمر شرب البيره، نجبوه ديال البيره، الاحمر ما يشربش البيره، ما يشربش. ايوا تقول لي انا النشاط كنطير الهم هذاك والهم براسو. هذا الشيء الايمان، هذا هو الايمان الحقيقي. الايمان اللي يقول لك ما تشربش ما تشربش، الايمان اللي يقول لك ما تكميش من ضرب التنفيحه والمرطوب بارك عليك، الايمان اللي يقول لك ما تكميش السباسه وضرب الجولف، هذاك هو الايمان. الايمان اللي تسمع الصلاة خير منه، حي على الفلاح وتخرج من البطانيه وتفيق وزارة الداخلية، هذا هو الايمان، هذا هو الايمان. ولكن المؤذن تيقول حي على الصلاة حي على الفلاح، لو كان تيقول حي على الفلوس القنيطره كلها تصلي بلا وضوء. حي على الفلوس، كلشي دا مع الفلوس، الناس كتحلم غير بالفلوس. الراجل ديك النهار شاد حدايا في الصلاة، تسمعوا تيقول يا ربي الفلوس الفلوس الفلوس، اول كيطلب الاورو في الصلاة. اصاحبي طلب الرحمة والمغفرة، الفلوس الفلوس. علاش؟ لان مسكين الضلع، واحد يدير الضلع وعملتي وقف حمار الشيخ في العقبة خصو البنجه كتصلع. الناس مشات مع الفلوس، أليس كذلك؟ بل هو كذلك. طلب الرحمة، قرب حدا رب العالمين، طلب الرحمة. اذا سالتم الله فاسالوه العافية، طلب الله يعطيك الصحة والعافية، طلب الله يصلح لك الولد ديالك كما قال الله تعالى وجعلنا للمتقين اماما ربنا هب لنا من ازواجنا قرة. شو الناس اش كيطلبوا؟ يا ربي اعطيني ولادي شي وليدات يكونوا صالحين، يكون مهندس دكتور ingénieur، لكن يكون صالح يعيش في الدنيا في المنطقة الاخرة. كما قال الله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وانتظروا ثم قدمات، واتقوا الله. العمل الصالح مجموع بين تقوين، تنفعك الدنيا التقوى وهنا لهيه. اتقوا الله، حتى في التقوى تذكر الله اكثر من 8 ايه، حتى وليت ما تخافش عليهم كنت تقيه يوكلهمش. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعاف خافوا عليهم فيتقوا الله. قال لكم انت ما تخافش على ولدك، ولد حتى 60 70 غير كنت صالح. كما قال ديك الرحلة الارضية البحرية اللي دار سيدنا موسى مع الخاضر، يا سلام لما عاتبوا الله قالوا لبني اسرائيل ما كانش ما اعلم مني ما سنش العلم الله، الله عاتبه قال كاين ما اعلم منك، قال من يا رب، قال له سير العبد الصالح. مشى المكان جا البحرين تلقى العبد الصالح، راه في البخاري هذه القصة، ويعمل رحله طلب العلم، الله عالم ويعبد بالعلم. اول ايه جات تحوتك على العلم، اقرا باسم ربك، ما اقرا باسم الله، لا يتعلم، الله عالم ويعبد بالعلم كيف الجهل. يرفع الله الذين امنوا الذين اوتوا العلم وفوق كل ذي علم فاعلم انه العلم اللي في الامة، الله عالم يعبد بالعلم، هذه العقيقة ديرها بالعلم، اقرا باسم ربك، تزوج بالعلم، تكلم بالعلم، البس بالعلم، كل بالعلم، عبد الله بالعلم، ادعو الله بالعلم، توسل الى الله بالعلم، بالعلم. على سيدنا موسى نبي اول من اولو العزم من الرسل، نوح وابراهيم وعيسى وموسى الرعب، فاصبر كما صبر اولو العزم، اور كادر اوريشيل نباع بيت. اذا مشى تعلمها على من؟ عن سيدنا الخاضر، لما تلقاه قال لي هل اتبعك عن تعلمني؟ ما قالش هل اتبعك؟ هل اصحابك؟ هل امشي معك؟ عرفتي شكون انا؟ انا راني رئيس الشعب، انا هو الرئيس، انا هو موسى ديال بني اسرائيل. لا لا لا، تواضع تواضع. قالوا هل اتبعك عن تعلمني؟ حرف الاستفهام يدل على حسن العرض والادب. كيتجد نبي اول بخ بخ. اش قال له الخاضر؟ انك لن تستطيع ما صبر، لن تمخشري ما تستطيع. قال له سجني ان شاء الله صابرا. كيف لن تستطيع معي صبرا؟ ما تقدرش بزاف عليك. قال له سجني ان شاء الله صابرا. لصقوه، قال له نتعلم منك. قال له كيف تصبر على متعب خبره؟ انا عندي شريعة وانت شريعة، عندي شي اشياء اللي ما تطيقهمش يا موسى. سجني ان شاء الله صابرا ولا اعصي لك امرا. قال له الشرط علي العبد، فان اتبعتني فلا تسالني عن شيء تحدث من ذكرى. عندك للسنين عندك تهضر. هيا انطلق. اذا ركب السفينة خرقوا في واحد السفينة، تمت غادي السفينة، الخاضر ضرب الارض، ها قلع خشبه، ها قال له موسى اخرقتها لي جئت شيئا امراة نغرقوا. قال اقول انك انت ذيك الزهر، قال اقول انك انت ما يسوى وشارك. لا تواخذني. قال له بما فيك هذا الخاضر هذا ما شاء الله موسى. يجيب العبد الصالح بأدب رفيع: لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمر. وعافى الخاطر وصفح. والعالم يجب أن يكون صفوح وسموح، عفو عن الجاهلين، هضره قليله، وعفو وصفحوا حتى الله بأمره، والعافين عن الناس والكاظمين الغيظ. عفو، ماشي انت صافي راه انت كتعصي انت، لا قال لا تؤاخذني، لا تؤاخذني، تحملني ما لا اطيق ولا ترهقني من الارهاق ولا من امر العسرة، ما اخطات معك ما هاي مشى. يلا فانطلق حتى اذا جاء على قرية فيها غلمان، دخل الغلام، نشاء الله الخضر لواحد الغلام قتلو. موسى لم يطيق صبره، اقاش لسان في سلمي غيمشي، اش هادشي، كنقتلوا الروح، احنا كنديروا الاجرام. اش قال له الخضر؟ الم اقول لك انك، شوف المرة واش قال، الم اقول انك، في هذه المرة قال اقول لك انك. لماذا؟ لان السؤال تكرر، فالمسالة تكررت فجاءت المسالة توكيدا خطر. يا إلا جيتي غنتفرقوا. ها قال له صافي العلم، خليك مع المسطره، la règle، ال maths يا جدع. فاصل قصير، تبقاو معنا وسنعود. وعدنا. فانطلق. قال لي الخاطر، قال لي موسى فإن سألتك شعدا فلا تصاحبني قد بلغت من لدن العذر. صافي ما عرفتش نهضر. قال لي يلاه زيد. فانطلق حتى إذا أتيا أهل قرية استطعم أهلها. وصلوا واحد القرية ما جالسوا كيرتاحوا، قال لهم بزاف الماكلة. الخاطر قال له دخلت عند موسى عند هاد الناس اللي يعطينا ما ناكلوا. دخل عند موسى، دخل عندهم، قال الناس يقولوا بوخاله، شني بوخاله، ما كيعرفوا شي ضيافة والو. هاي عندك تكون بخيل، اذا ما جابش البخل الله ما كيعجبش البخيل. انفقوا مما رزقناك. الا بغيتي الجنة اشنو خصك ليها؟ خصك القصعه والمسموره، ماشي السبحة والهيدوره. أليس كذلك؟ طيب انا غنقرب واحد القسم. الشاهد عندنا رجع لعنده قال له هاد الناس راهم بخلاء، هيا فينا نمشيو فحالنا. قال له دعهم ما نمشيو حتى نبنيو هذا السور هذا. قال له تعجبت لك هاد الناس ما هو يعطينا ناكل به. قال له هذا، قال له الان سانبئك بتاويل ما لم تستطع عليه صبر. اما السفينة فكانت مساكين يعملون في عيبها وكان وراءهم ملك يقود كل سفينة غصبا، واما الغلام فكان ابواه مؤمنين فخشينا ان يرهقهما طغيانا وكفرا فاردنا ان يبدلهما ربهما خيرا كان مخربا رحمه. واما الجدار فكان لغلامين، الكلام الاباء هنا دابا. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته وكان أبوهما. شوف السر الدفين والحصن المتين والقاعدة الأصيلة الذهبية. ها الأب صالح، بغيتي الولاد الصالحين، بغيتي الدرية صالحة، كنت صالح، كنت قدوة في البيت، كنت قدوة، كن صالح، كن عندك الأخلاق، كن صار في أوقاتها، كن موحد، كن عيط لأمو تقول بالأدب يا فلانة الله يرضي عليك واحد الكويس داتاي الله يكسدها، ماشي رخيتي كيفاش كيكبروا دوك الولاد؟ حنا كنخسروا ولادنا. كنت صالح وكان أبوهما صالحا، كان أبوهم. هنا دخلوا العلماء قال لك من أراد أن يؤمن على حياة أولاده فليضع في بنك الرحمن عملا صالح. صافي ما تخافش على أولادك الفقر، خاف عليهم الكفر أو يكونوا في سوء الأخلاق ديال المجتمع. أما الماكلة واخا يكون كافر واخا يكون ما كيصليش كيرزقوه، ما من دابة إلا على الله. ما تخافش على الرزق. أنا كنسبح البارح كنشوف قناة الحيوانات، السبع كيضرب قنطار اللحم في النهار، فين تيخدم؟ في الفوسفات غير الكرواسو الفيلي. ما تبقاش خايف من الرزق. العقدة اللي تعقدت البشرية في العالم هي في هذه الاونة هي الخوف من الرزق. هي رد بالك، هي احضي راسك، الوقت ما مزياناش، هي الشتا ما جاتش الحمد لله، هذا الشتا الحمد لله العام جات، هي رد، هي رد بالك، شوف هي هذه الخير في راسك، عرفتي شكون خوك اليوم؟ هو جيبك، غتكون صاحبتك هي صحتك، هي عاودني منك، دير هذه ما شافت هذه ما سمعت، اللي خدت جمع راسك، جمع فلوسك، كون راجل، لو في الرجل الخليع المناوي شي تيخلع شي تياكل كلشي تياكل الخليع، كون طرد الخليع تيوكلك بنادم هو تيمخلع عندك. شوف راسك، هي هذه قول تبقى المين ترتاح، تبقى الكاف ترتاح، هي هذه ما تسمع هذه ما تشوف، خوك هو جيبك، شكون تعطيني كراعه ولا تعرف عمره، انا ودني منك، انا ما قلتش شيء، لحيت بودنيهم، انا قناوي، انا مناوي، انا الشيخ ديالو صاير وفاصل قصير يكرم الله يخليك. والله الولدين بيتنا بعد الحسنة ويجعلهم من الصالحين، امين رب العالمين.